يعطيكم العافية وأهلا وسهلا فيكم. اليوم راح أعملكم حشوة جديدة للسمبوسة. عبارة عن خضار بدون لحم. أنا عملت لكم حشوتين، نزلتهم على القناة، بتمنى تشوفوهم. الحشوة هاي راح أحتاج لها بصل، عندي هون ثوم طازة، بطاطا شويتها بالميكروويف وفرمتها خشن، بازيلا وذرة، جزر، فلفل ألوان. والبهارات رح نحكي عنها أثناء التحضير. بحط زيت نباتي بحميه شوي وبنزل عليه كمية البصل. برش عليها ملح. راح أدبلهم شوي وأنزل عليهم الثوم شوي، بنزل عليهم الجزر وبخليهم على نار هادية شوي لحتى تطرى حبات الجزر. نحط زنجبيل بودرة، كزبرة ناشفة، كمون، بحرك، بحط بابريكا، وبنزل البازيلا والذرة، بحط كركم، وبحط فلفل أسود. بحرك المكونات مع بعض وبخليها بس لتطرى شوي. بضل عندي البطاطا بس تبرد، رح أضيف البطاطا عليها، إن البطاطا عندي مستوية. شوفوا هالحشوة ما شاء الله بتفتح النفس. لو عندكم كزبرة خضرة كمان فيكم تضيفوا. هيك بس طريت حبة الجزر راح أنزل فلفل الألوان، وبس هيك تحريكتين على السريع بطفي الغاز. الريحة بتشهي، وشوفوا الألوان ما شاء الله بتجنن، وحلو تغيير يعني عن اللحمة، كويسة للناس اللي ما بيحبوا الدسم واللحمة. وهلا بعد ما بردت الحشوة راح أضيف عليهم البطاطا وأخلطهم وأبلش ألف السمبوسة. حشوة كتير طيبة ولذيذة بتشهي. بتلفوهم كالمعتاد، ولو حابين تفرزوهم بتحطوهم على صينية بالفريزر لمدة ساعتين، بعدين بتشيلوهم بتضبوهم في أكياس أو في تبروير. وهلأ رح نعمل حشوة البيض والجبنة. يعطيكم العافية وأهلا وسهلا فيكم. اليوم رح أعملكم حشوة سمبوسة تغيير عن الدجاج واللحم. رح نعملها بالبيض المسلوق. رح نحتاج بقدونس، جبنة سواء جدر أو جبنة بيضة أو حتى جبن دهن أو مثلثات، زيت زيتون، فلفل أسود، وملح. راح أفرم البيض ناعم، أو ممكن بهراسة البطاطا تهرسوه أو بالشوكة.
هلا بعد ما هرستهم راح احط الملح، فلفل اسود، وزيت زيتون، واحاول اخلطهم كويس. بعدين اضيف لهم الجبنة والبقدونس. وبهيك بنكون خلصنا وصفتنا لليوم. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. لو عجبكم لا تنسوا تعملوا لنا لايك وشير للوصفة، واللي ما اشترك بالقناة يشترك. اشوفكم على خير، استودعكم الله والى اللقاء.